بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم لا تجعل منا ولا فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم احينا بالإيمان والسنة وامتنا مع الإيمان والتوبة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صل على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد